السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بالتلاميذ الأعزاء. إذا نتمم تمارين كتاب الفرنسية المستوى الخامس ابتدائي، صفحة 58 59. إذا لدينا هنا production de l'écrit. Donner des informations sur un monument ou un site historique، أعطي معلومات عن معلمة أو عن موقع تاريخي. إذا عندنا هنا واحد الكونسين تيا visiter Volubilis de retour en classe qui donne un compte rendu sur ce site historique. زرت مدينة وليلي. عند عودتك إلى القسم سوف تكتب تقرير أو بحث عن ما شاهدته في هذه المدينة. J'observe et je découvre. J'observe attentivement les images، ألاحظ الصورتين أو الصور، ألاحظ الصور بتأني. Je prends des notes et je relève les différents détails، أستخرج التفاصيل المختلفة. Puis je les classe selon les caractéristiques، أرتبها حسب مميزاتها. Je classe les données recueillies، أرتب المعطيات التي حصلت عليها. ثانيا je manipule et je réfléchis. J'élabore un plan de visite d'un autre monument، أهيئ برنامج لزيارة معلمة أخرى. Je choisis les informations que je vais donner، أختار المعلومات التي سوف أعطيها. هنا عندنا projet de classe. Je participe à la rédaction d'une brochure sur un monument، أشارك في كتابة موضوع حول معلمة. إذا ندوزو je retiens. Pour donner des informations sur un monument ou un site je dois، لكي أعطي معلومات حول معلمة أو موقع تاريخي يجب le citer emplacement ville la plus proche، أذكر موقعه، المكان الذي يقع فيه، بالضبط واش قريب لشي مدينة، المدينة اللي قريبة ليه، نحدد بالضبط هو فين كاين. donner sa date de construction son constructeur، نعطي التاريخ، ونحدد التاريخ ديال البناء ديالو، التشييد ديالو، ونحدد شكون اللي شيدو، الباني ديالو. donner des informations sur si vestiges sont étendus، نعطيو المعلومات اللي يحتوي عليها، المعلومات على او الاثار المتبقيه اللي اللي بقى فيه، غنذكروا الاثار المتبقيه التي توجد فيه، ونعطي المساحه ديالو. préciser les axes et les horaires de visite، نعطي هنايا المداخل والطرق اللي كتأدي لهاد المعلمة، كاع الطرق والمداخل، ونعطي أوقات الزيارة ديالو. ندخلوا رابعا
je m'entraîne, je cherche sur l'internet les informations relatives au site touristique choisi. يعني غادي نبحثو على معلومات على واحد المعلمة اخترناها. Je rédige le premier J et je le présente au groupe puis au professeur. يعني مني غادي ندخل للانترنت ونجبد واحد المعلمة اللي بغيت ندير عليها موضوع، غادي ندير المحاولة الأولى، يعني ندير واحد المحاولة في هذا الموضوع، وغادي نقدمو للأصدقاء الجروب ديالي، ومن بعد غنقدمو للأستاذ. جو نوت لي غومارك اي جو كوريج مي زيغور. يعني من بعد مني كنقدمو يعني المجموعة كنتصنت، يعني غنتصنت ليهم، نتصنت يعني لي نوت اللي عطاوني ولي غومارك. غادي نسجل لي غومارك، يعني غادي نسجل هاد الملاحظات اللي عطاوني، وغادي نصحح الأخطاء ديالو. خامسا جو ميفالو، جيكري لو دوزيام جي اي جو لو بريزونت او جروب. يعني من بعد المحاولة الأولى غندير المحاولة الثانية وغادي نقدمها تاني للمجموعة ديالي. Je tiens compte des remarques émises pour améliorer ma production. يعني آخذ يعني بالملاحظات من أجل يعني تحسين موضوعي. سادسا je consolide mes acquis. Je présente ma production au groupe. يعني أقدم موضوعي للمجموعة. Je participe يعني أشارك à la mise au point des différentes productions. يعني غنعطيك انا ملاحظاتي في يعني لي زوطخ برودكسيون ديال الجروب ديالي، او شوا دي ميور تكست. يعني غادي نشارك في يعني اختيار ديال احسن موضوع. نو افيشون لو ميور برودكسيون ابري افوار إليستري. يعني من بعد ما غادي نختاروا واحد الموضوع مزيان، حنا غادي نديروه في، يعني ممكن نديروه في المجله الحائطيه ديال القسم او في المجله المدرسيه. المهم غادي نشدو هذاك يعني هذاك الشيء اللي اختارينا او الموضوع اللي اختارينا هو اللي غادي نديرو، غادي نعلقوه. اذا غادي ندوزو نعطيو واحد المعلومات على شويه على هاد فيليبيليس أو وليلي. Volubilis. Volubilis est situé en Afrique du Nord dans l'État du Maroc. Situé entre، يعني نعاودو نشرحو شوية بالعربية، يعني تقع مدينة وليلي شمال إفريقيا في دولة المغرب. Situé entre les villes d'Ifas et مكناس. يعني تقع بين مدينة فاس ومكناس. Il est environ 58 km en dehors de la ville historique de Fès. يعني تبعد نحو 58 كيلومتر خارج مدينة فاس التاريخية. Et environ 29 كيلومتر de la ville de مكناس. يعني كتبعد يعني نحو 29 كيلومتر عن مدينة مكناس. Quant à la ville de مولاي إدريس زرهون، il est environ de 3 كيلومتر. يعني أما عن مدينة مولاي إدريس زرهون فتبعد ب3 كيلومتر. Les vestiges de l'archéologie
de Volubilis attire de nombreux visiteurs de différentes régions. يعني تجد بقايا الآثار في مدينة وليدي العديد من الزوار من مختلف الأنحاء. Il était classé dans la liste des sites patrimoniaux et archéologiques de l'UNESCO. يعني تم تصنيفها ضمن قائمة التراث والمواقع الأثرية التابعة لمنظمة اليونسكو. Et la ville contient des vestiges d'anciennes ruines romanes. Et la ville يعني هاد المدينة تحتوي على بقايا آثار رومانية قديمة. Et la ville a une grande importance يعني أهمية للمدينة أهمية تراثية patrimoniale en raison des manifestations du développement urbain romain et latin. يعني أهمية تراث كبيرة لما تحمله من مظاهر التنمية الحضارية الرومانية واللاتينية qui évident dans les écrits latins. يعني تتجلى في الكتابات اللاتينية et les illustrations qui relient les cultures romanes authentiques. يعني وفي الرسومات التوضيحية التي تربط بين الثقافات الرومانية الأصيلة. إذن هذه لمحة صغيرة على مدينة وليدي، نخلي لكم يعني باش ديروها في البحث ديالكم. هادشي اللي كاين يعني في الصفحة 58 و 59 من يعني كتاب فرنسية. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.